هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله وأشهد أن لا إله إلا الله هنيعا لمن قد شاد بيتا لربه ليحظى بقصر في الجنان بقربه هنيعا لمن قد شاد بيتا لربه ليحظى بقصر في الجنان بقربه هنيعا لمن قد عاش للدين خادما ليحشر في حزب النبي وصحبه ويزهد في الدنيا وزيف بريقها ويسكن حب الله أعماق قلبه رأى الناس فيها قد تكالب جمعهم عليها وكل عاش فيها بقربه وما وجدوا فيها قليل سعادة وغايتها كل يبوء بذنبه رأى في الهدى والدين كل سعادة ولله في ذل يفيء لجنبه ففي الذل للرحمن عز ورفعة وخز لشيطان مريد وحزبه فقد نصب الدنيا شراكا لأهليا فصيرهم فيها وطودا لحربه ولكن ربي قد حما أهل دينه ومن ضنك الدنيا هداهم لرحبه ومن قدم الأموال في الله مخلصا سيلحق بالهادي البشير وركبي يكافئه الرحمن في جنة الشذا ويظفر من حوض النبي بعذبه وهذا لمن قد شاد بيتا ولو غدا كظفر قطات كل شيء بحسبه وهذا لمن قد شاد بيتا ولو غدا كظفر قطات كل شيء بحسبه أبيت من الأحجار والرمل والحصاء كبيت بتات المسكعى بقتربه فما يعدهم من ذلك يغربون إلى الله ظلبا إن الله يعدل بينهم فيما هم فيه يخلقون إن الله لا يعني من هو مسلق كالزوى وما في الأرض إلا من شاء الله ثم نبك فيه أخرى فعذاهم قيام ياغرون وأشرقت الأرض بنور ربها قوبع الكتاب وديع بالنبيين والشعراء بجنات خلد بالجمال تزينات ومن أنهر الفردوس سائغ شربه هنيئا لكم يا من حضيتم بفضله وهيئكم فيما صنعتم لقربه هنيئا لمن قد شاد بيتا لربه ليحظى بقصر في الجنان بقربه هنيئا لمن قد شاد بيتا لربه ليحظى بقصر في الجنان بقربه ليحظى بقصر في الجنان بقربه ليحظى بقصر في الجنان بقربه